الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اخواني، الموضوع اللي نفيدكم به اليوم انه الدجاج محتمل بالفوج اللي عندك يوم تربي يصير به رشح. تمام شباب، الرشح هذا يصير بالدجاج ويطيب الحمد لله، وما يعني ما يخوف، ولكن يظل في صوت بسيط بالدجاج. فأتمنى أنكم تحافظون على دجاجكم وما تخافون من هذا الصوت، ما بيخوف إن شاء الله. طبعا احنا كان عندنا هذا المرض وطاب، تحط له جرعة 3 أيام الجرعة تجي. اللي يحب يتواصل معي يشوف شنو الأنواع الجرعة على الخاص، راح أحط رقمي مباشر إن شاء الله، أبعث له الصور وأبعث له اسم الدواء. حياكم الله، أتمنى منكم اشتراك بالقناة وتفعيل الجرس.